كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي، يلا نحكي. يوم قال ابوي بدنا نروح كمان مرة على القدس. كيفت انا، قلت نروح على القدس معناها فيش مدرسه، معناها رحله. رحنا على القدس، وصلنا لغاد، قلت لكم هناك بالقدس في سوق طويل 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 طويل، وابوي اشترى لي هذا الشاكوش اللي بزمر، بتعرفوا الشاكوش هذا بضرب هيك بصير يزمر، صح؟ وابوي وامي هيك ماشيين ويشتروا من الدكاكين، يشتروا من هون يشتروا من هون، انا ماشي وراهن، وكل ساعة ايش؟ اضرب هيك على اجري هيك بالشاكوش، واضرب على الاغراض بالسوق، اضرب هيك تك، وعلى اجري، لا، وعلى اجري النسوان والاولاد وهيك، وكل ساعة اضرب هيك، كل ساعة اخبط، مكيف. هسه امي وابوي ماشيين قدام بالسوق، طويل السوق، ماشيين ماشيين، وانا ماشي هيك وراهن شايفن، ماشي هيك توك توك توك، انا اضرب هون اضرب هون، اخبص الاولاد على راسه، بوف بوف، اضرب على راسه، مكيف انا، اضرب هيك شوي وانا ماشي، ولا طلع من دكاني كلب فجأة هيك، أنا مش شايفه، أنا عم بضرب هيك، ما عملت هيك ولا سمعت هيك. الله الله، ايش هذا؟ كلب. مسكت الشاكوش وصرت أرج، بدي أنادي على أمي وأبوي وصاروا بعيد، مش طالع صوتي، وخايف، والكلب مربوط، الكلب الله. ولا شوي ولا طلع من الدكاني زلمة هيك كبير، قال لي عمو تخافش، تعال تعال. قلت له لا خايف. قال لي تعال تخافش تخافش، هذا بحط، هذا انا رابطه، هذا بيشتغل عندي. قربت هيك، قال لي حط ايدك عليه تخافش. جيت احط ايدي عليه، الله عمو بخاف. تخافش تخافش، قرب قرب. مسكني هيك من ايدي وقرب، حطيت ايدي شوي شوي، اخي شو هذا؟ بقول له عمو ليه انت هيك انا رابط الكلب هيك جنب دكاني؟ قال لي هذا بيشتغل عندي. قلت له شو بيشتغل عندك؟ قال لي هذا بحرس الدكاني، الدكاني بركي اجى حرامي. قلت له طيب شو بعمل؟ قال لي بعوي عليه. قال له، قلت له طب بركي الحرامي ما راحش؟ قال لي بعضه. قلت له ايه؟ وانت بتعطيه مصاري للكلب؟ قال لي شو بعطيه مصاري؟ هذا كلب، احنا بنجيب له اكل، اولادي بحمموه، باخذوه على البحر، وبالليل بحرس المحلات وهيك، بنحبه كثير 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 كثير. قلت له هاي هي شغلته؟ قال لي هاي هي شغلته. ايه بحلاها هاي الشغلة. وشو هادي؟ هو بعرف يعوي تعواي وحده، انا بعرف اعوي ثلاث عواويو. هو بيعرف، انا بعرف كل العويات بعرف اعوي. قلت بحالي خلص بس اكبر بدي اصير كلب. الله هيك انا فكرت. ورجعت على البيت، في دكاني جنب بيتنا، في دكان ابو علي، وقفت جنب الدكاني، قال بدي احرس الدكاني هيك، صرت اعمل هيك، وكل ما يجي واحد ابو علي واو واو، وبعدين اعوي اغير عواويو هيك، هاو هاو، كل ساعة هيك. ولا مين جاي؟ بنت صفي سميرة، مشعر مكنفش. قلت لها، اجت قربت هيك سميرة، خليتني ساكت، خليتني ساكت هيك، قربت سميرة، بس قربت هيك، قلت لها نقزتها نقزتها، بتقول لي ايه ليه بتنقزني هيك؟ قلت لها ايه ما انا بس اكبر بدي اصير كلب. قلت لي ايه وشو يعني ما تصير كلب؟ انا بخافش منك. قلت لها طيب. اجت بدي اعضها، هربت هربت، وانا قاعد هيك عم بعوي، وانا قاعد هيك عم بعوي، عم بعوي على الناس، ولا مين اجى؟ صاحب الدكاني ابو علي. ابو قال لي شو عم تعمل هون؟ قلت له عمو ابو علي انا بس اكبر بدي اصير كلب. طلع فيي هيك ما ضحكش، طلع فيي هيك قال لي اسمع حبيبي اسامة، قال لي اسمع حبيبي اسامة، بدك تكبر وتصير اشي، تصير ايش ما كان، بدك تصير دكتور، بدك تصير بياع بوظه، بياع تذاكر، شو ما كان، بس اهم اشي وقبل كل اشي لازم تكون انسان مش حيوان. ايه طب كيف بيكونوا انسان؟ انا شو بعرفني كيف بيكونوا انسان؟ قلت انا لازم اعرف لحالي كيف بيصيروا انسان. لسه بقول لكم كيف بيصيروا انسان، كيف بيصيروا انسان. شكرا لكم انكم حضرتوا كمان حلقة من كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي. وعشان تحضروا كمان حلقات اكبسوا على ال subscribe او على ال like، وهيك بتصير تصلكم الحلقات وتحضروا اكثر واكثر. والى اللقاء في قصة جديدة احلى من الاولانية. الى اللقاء.